ملخص كتاب الذكاء العاطفي دانيال جولمان. يؤكد دانيال جولمان أن الذكاء المنطقي ليس كل شيء. نظرتنا للذكاء ضيقة جدا بإهمال. هناك قدرات مهمة تحدد كيف تتعامل في الحياة. المقياس الكبير الذي يفضل جولمان استخدامه في قياس النجاح في الحياة هو الذكاء العاطفي. يتكون من 5 عناصر. 1. الوعي الذاتي، وهو معرفة العواطف التي تحصل لنا. إذا استطعت القيام بهذا ستتخذ قرارات جيدة. 2. إدارة العواطف، هي القدرة على التعامل مع المشاعر. الأشخاص الذين يستطيعون إدارة عواطفهم يمكنهم بسهولة العودة وتفادي الانتكاسات. 3. التحفيز الذاتي. 4. التعاطف، وهو إدراك وفهم عواطف الغير. 5. التعامل مع العلاقات. هذه القدرات تقود إلى كسب القيادة والعلاقات الفعالة. إذن كيف نحسن من ذكائنا العاطفي؟ جولمان عرض عدة أفكار في كتابه. سوف أذهب للأفكار التي وجدتها أكثر نفعا، وستجدها أنت كذلك بإذن الله. الدرس الأول: مغالطة التنفيس عن الغضب. التنفيس عندما تكون غضبانا سيريحك مؤقتا بدلا من حل المشكلة. جولمان يروي قصة ركوبه سيارة أجرة في نيويورك، حيث شاهد شابا يقف أمام السيارة ينتظر أن تخف حركة المرور. صاح السائق في وجه الشاب بعدما نفذ صبره بأن يفسح الطريق له. الشاب لم يرد عليه إلا بتجهم وبإشارات بذيئة. صرخ السائق: يا ابن وضغط على البنزين، ثم فرمل مهددا ذلك الشاب. مع هذا التهديد تحرك الشاب وهو مقطب الوجه، ضاربا السيارة بقبضة يده وهي تواصل تحركها في زحمة المرور. أما السائق فواصل الشتم للشاب المزعج بشتائم لم يسمعها الشاب أصلا. وبينما نحن في الطريق قال للسائق وهو لا يزال متوترا: لا أحد اليوم يستطيع معاقبة أي فرد، أنت لا تمتلك إلا أن تصرخ على الأقل لكي تنفس عن نفسك. هذه هي النظرية الشائعة القائلة بأن التنفيس يجعلك في حالة أفضل. عكس ذلك، فقد أظهرت نتائج عدة دراسات أن التنفيس على غضبك لن يجعلك تشعر بالأفضل، بدلا من ذلك ستمدد وتضخم هذا الغضب من خلال ضخك لهذا النوع من المشاعر للدماغ. لا تشتت أفكارك. التنفيس بالصراخ عندما تكون حزينا يمكن أن يكون طريقة جيدة، عكس لما تكون غضبانا. إذا وجدت نفسك تشعر بالغضب، ماذا تفعل للسيطرة على غضبك؟ 1. خذ أنفاسا عميقة. خذ نفسا عميقا لمساعدتك على الاسترخاء وإبطاء معدل ضربات القلب، وهذا يساعد جسمك بأن يذهب من الإثارة العالية إلى حالة الإثارة المنخفضة. 2. اذهب للمشي، ولكن لا تنغمس في الأفكار الحاثة على الغضب. 3. أعد صياغة الأفكار. كلما راودتك الأفكار دونهم وأعد صياغتهم. مثلا إذا كان زوجك أو زوجتك غاضبة مستاءة منك وخرجت من الغرفة، فبدلا من أن تفكر وتقول أوه هي دائما غريبة الأطوار دون سبب، اكتب ذلك وأعد صياغته من جديد ليصبح لربما لديها فقط يوما سيء عند أهلها أو أي مكان. الدرس الثاني: لا تندمج عندما تكون حزينا. اصرف نفسك لفعل أشياء أخرى. امرأة تعمل في مجال المبيعات حصل لها اكتئاب وهي تقضي ساعات طويلة قلقة حيال عدم حصولها على مكالمات للبيع. مبيعاتها تراجعت مما جعلها تشعر بالفشل، ما أدى لتغذية اكتئابها. ولكن إذا كان ردة فعلها على الاكتئاب عن طريق محاولة صرف نظرها، ربما تغرق نفسها جيدا في مكالمات المبيعات كوسيلة للخروج من ذلك الحزن. في هذه الحالة سيقل احتمال انخفاض المبيعات، وتجربة الحصول على المبيعات ستعزز ثقتها بنفسها، ما يقلل من الاكتئاب إلى حد معين. جولمان يحاول أن يقول هنا أن مواصلة التفكير في الأفكار السلبية سيقود إلى التعمق أكثر في الحزن. صرف النظر هو ما يكسر سلسلة الحزن تلك. أفضل صرف للنظر أو الإلهاء هو ذلك الذي من شأنه أن يحول مزاجك، كمشاهدة فيلم مضحك، قراءة كتاب في الفكر والنهضة، أو حضور مناسبة مثيرة.
جولمان يقول أن عملية صرف النظر تعد أكثر فاعلية من البكاء، لأن البكاء غالبا ما يعزز الاندماج ويطيل البؤس. يعرض علينا الكاتب 4 حلول لإدارة الحزن. 1. التمارين الرياضية، لأنها تغير حالتك الفسيولوجية. الاكتئاب هو حالة الإثارة المنخفضة، وممارسة التمارين الرياضية من شأنه وضعك في حالة مرتفعة من الإثارة. 2. تحقيق النجاح السهل، بالقيام بالمهام الصغيرة التي كنت قد أجلتها لبعض الوقت. 3. أعد صياغة الوضع، تماما كما هو الحال مع الغضب. خذ ملاحظات عن الأفكار السيئة عندما تراودك وانظر لهم من الزاوية الإيجابية. 4. قدم يد المساعدة للغير، سيساعدك بالشعور بالعطف حيالهم وتناسي السلبية التي كنت تشعر بها. الدرس الثالث: فن النقد، أو كيف تنتقد بالطريقة الصحيحة. النقد مهم، وكيفية إعطائه أهم. هو من يحدد مدى رضا الناس عن عملهم مع من يعملون معهم ومع المسؤولين. واحد من أسوأ طرق النقد إذا ما كنت تدير أفرادا وتقول لهم أنتم تفسدون الأمور بطريقة قاسية ساخرة أو غاضبة. هذا لا يعطي فرصة للإجابة أو تقديم أي اقتراحات للكيفية الأفضل للقيام بذلك الأمر. هذه الطريقة تتجاهل مشاعر الشخص وتترك له الشعور بالعجز والغضب. الطريقة الأكثر فاعلية للانتقاد هي قول أن الصعوبة الرئيسية في هذه المرحلة هي أن خطتك سوف تستغرق وقتا طويلا، وبالتالي تصعيد التكاليف. أود منك أن تفكر أكثر في اقتراحك، وخاصة مواصفات التصميم لتطوير البرمجيات، لمعرفة ما إذا كان يمكنك معرفة طريقة للقيام بنفس المهمة بسرعة أكبر. وهذا يعطيهم الأمل في القيام بعمل أفضل، ويقترح بداية خطة للقيام بذلك. يقول جولمان إنك بحاجة إلى 4 أشياء لتقديم النقد البناء بنجاح، وهم: كن محددا، اعرض حلا، قم بها وجها لوجه، كن حساسا بإظهار تعاطفك. الدرس الرابع: العاطفة المعدية، وضع النغمة العاطفية. في تجربة بسيطة، 2 من المتطوعين ملأ قائمة مرجعية حول مزاجهم في تلك اللحظة، ثم جلسا مواجهين بعضهم البعض بهدوء، ينتظران صاحب التجربة للعودة إلى الغرفة. بعد دقيقتين عادت وطلبت منهم ملء قائمة المزاج مرة أخرى، ثم اختيار الأزواج عمدا، بحيث كان أحد الشريكين معبرا للغاية عن العاطفة، والثاني ظهر سطحيا وبلا تعبير. وتبين أن مزاج الشخص المعبر قد نقل إلى الشخص غير المعبر. هذا مثال على العاطفة المعدية. مشاعرنا معدية مثل فيروس تنتشر عبر الآخرين. هذا هو السبب في أن الخطباء الكبار قادرون على التأثير على جمهورهم واحتوائهم. هم يظهرون عواطفهم وطاقاتهم التي تنتشر عبر الجمهور مثل النار في الهشيم. يقول جولمان إن هذه القدرة على قيادة الحالة العاطفية في شخص آخر عبر العدوى العاطفية هي في قلب التأثير على الناس، سواء كان ذلك من خلال التحدث أو التدريس أو الإنشاد أو في أي اتصال شخصي آخر. ويمكنك شراء نسختك الورقية من الكتاب تصلك إلى منزلك بالرابط الموجود بمربع الوصف أسفل الفيديو وبأول تعليق.